تخيل معايا يا صديقي تكون كحيان وغلبان لكن فجأة يبقى عندك قوة جامدة وكمان أحلى بنت في المدرسة تحبك. طب يلا بينا بقى نبدأ الحكاية. ده هو هوكو، شاب عادي جدا عايش في المدينة، وفي يوم زي أي يوم كان رايح المدرسة، وأشهر بنت في المدرسة لسبب ما بتكون معاه كل يوم في نفس الباص، ودي هي كجاري. وكل البنات اللي في الباص بيكونوا معجبين بيها جدا ومعتبرينها الأميرة بتاعتهم، وصاحبنا تقريبا محدش شايفه، كلهم بيخبطوه كأنه شفاف. وكجاري بتكون ابنة رئيسة مجلس الطلبة، يعني الجمال والمال يا صاحبي، وتقدر تجيب سواق خاص لكنها بتركب الباص معاهم. وفي الفصل بيكونوا متجمعين حوالين البنت برضه، صاحبنا بيكون من بدري قاعد في الكرسي اللي جنبيها، ولكن مفيش اي تعاملات بينه وبين كجاري خالص. بس وهو قاعد الاستيكه بتاعته بتقع، فالبنت بتجيبها وبتديها له، واول لما بينزل من الفصل في شويه عيال بيمسكوه وبيديله علقه محترمه، وده لانه خلى الاميره بتاعتهم كجاري يعني توطي وتجيب الاستيكه، وبيعرفوا ان هو لو عمل اي حاجه للاميره تاني فهم هيطحنوه، وبعد كده بيمشوا من المكان. واخر اليوم بيلموا الزباله اللي في الفصل، وصديقنا بيخرج الزباله بره، وهنا الاحداث بتبدا تولع يا صاحبي. هوكو بيلاقي ارنب في السله وبيكون مكتوب عليه الطقس حلو مع سقوط شويه مباني. الواد ساعتها بيكون مصدوم، وفي الوقت ده بيلاقي مبنى موجود فوقيه بالظبط، والمبنى بيقع عليه، وفجاه بيلاقي كجاري ماسكاه وانقذته كمان، والارض بتكون اتدمرت تماما وفي ارانب ضخمه بتظهر فجاه. فكجاري بترمي بطلنا لفوق وبتولع في الوحوش دي، ولكنهم مش بيموتوا وبيرجعوا يهجموا عليها تاني، وبيتفادوا كل هجماتها وبتهجم عليهم بسحر النار مرتين ورا بعض، ولكن مفيش فايده وبيكملوا هجوم عليها، بس بتقدر في الاخر انها تحولهم لتراب. وبعدها بقى في بنت بتنادي على هوكو، فبيروح عندها لانه فاكر انها تبع كجاري، واول لما بيوصل بيلاقي وحوش كتيره جدا وبيمسكوه ويكتفوه، وكمان بيكونوا هيخلصوا على الواد. ساعتها صاحبنا مش مستوعب ايه اللي بيحصل اساسا، وبيفتكر ان ده حلم، وفجاه بتيجي صاحبتنا على المكان وبتولع في الارانب دي وبتنقذ بطلنا، وبتعرفوا ان مهمتها هي انها تحميه لان هو اميرها. الواد ساعتها ما بيكونش فاهم اي حاجه حرفيا، وفجاه في ارنب بيهاجمها من ورا، فهوكو بياخد الضربه وبيحميها. كجاري بتتعصب جدا وبتستخدم سحر النار المضاعف وبتحولهم لتراب حرفيا، وبيمشوا بعدها وهوكو بيصحى، وكجاري بتعرفوا ان دي اوضتها الخاصه في المدرسه، وبتعرفوا ان اللي حصل امبارح ما كانش حلم ولا حاجه، وكمان بتقول له انها هتفهمه كل حاجه بعدين، وبتعرفوا كمان انها مش هتحميه تاني في السر، وبتكون كل الفتره دي معاه في الباص وكمان قاعده جنبه في الفصل، وكل ده بسبب انها كانت عايزه تحميه في السر. وساعتها بيمشوا من المكان. تاني يوم بقى في الباص بتكون قاعده جنبه، فكل البنات بيكونوا متعصبين جدا، واول لما بيوصلوا على الفصل البنات بيعيطوا وبيسالوها ليه بتكلم الواد العبيط ده. هوكو صاحبنا بقى بيروح الحمام، وهو راجع بيقابل العيال وبينزلوا ضرب فيه، بس صاحبتنا كجاري بتوصل له على المكان وبتساعده، وبتعرفوا ان لو اي حد لمس هوكو هي هتحرقه، وبيمشوا ساعتها واليوم الدراسي بيخلص. وفي وقت تاني بقى بيروحوا على حفله اكل البنات بيعملوها كل يوم علشان يقضوا وقت مع كجاري اللي ساعتها بتجيلهم ومعاها الواد هوكو، فالبنات كلهم بيتعصبوا اكتر واكتر ومحدش بيكون طايقه في القعده، بس كجاري بتكون مش مهتميه بيهم وبتقول لهوكو انها هي اللي هتقرر تاكل ايه، وكمان هتقرر تاكله مع مين. فالواد بيعرفها ان كل دول جايين علشانها، هو بيقول لها ان هو هيسيب المكان علشان ما يضايقش حد وبيمشي. فالبنات بيقولوا ان هو شخص ما بيفهمش، وعلى طول كجاري بتولع في الورق اللي معاهم. هو في نفس الوقت ده بنشوف هوكو اللي بيكون مصدوم ان المدرسه زي ما هي ومفيش حاجه متكسره، وبتظهر البنت دي وبتعرفوا ان ده سحر الوهم وهي جت هنا علشان تاخده معاها، واول لما بتقرب منه بيظهر لها جناحات، وبتعرفوا انها ساحره البرج تامبو. وفجاه بقى بتظهر كجاري وبتبعد الساحره، واللي بتقول ان المره اللي فاتت كانوا كام واحد، بس المره دي هي جابت الجيش كله. واول لما بيهجموا بنشوف كجاري وبيكون كل جسمها مليان سيوف، فهوكو بيزعل وبيتعصب، وفي نفس الوقت بيقول ان كل ده بسببه، وده علشان هو ما وثقش فيها نهائي، هو بيعتذر ليها وبيعرفها ان بعد كده هيثق فيها. فبتساله ساعتها اذا كان هيتغدى معاها بكره، وتحس انها كانت فاضيه ما وراهاش حاجه، فبيعرفها ان هو هياكل معاها، وبعدين بتطلب منه يغمض عينه، وبنعرف بقى ساعتها ان كل ده مش بيأثر فيها لانها مصنوعه من النار. وفجاه الارانب دي بتتحرك وبنلاقي الدنيا ولعت بالنار، وحرفيا كل الارانب بتتحرق. تانبو بقى بتكون مصدومه وبتهرب بعدها على طول، وصديقنا بيفتح عينه بيلاقي كل حاجه رجعت زي ما كانت. وتاني يوم بيروح المدرسه وفي طلاب جداد بيوصلوا على المكان، والصدمه ان تامبو كانت واحده منهم. هوكو بقى بيكون رايح المدرسه وبيفتكر كل اللي حصل له الايام اللي فاتت، وبيقول ان هو كان لازم يسال كجاري عن السبب اللي مخلي البنات دول مستهدفينه. واول لما بيلاقي الباب ده بيفتحه بيشوف كجاري وهي ماسكه البنات دول ونازله فيهم تعذيب ومولعه فيهم كمان. هوكو ساعتها بيكون مصدوم لان الباب ده مش هو باب الفصل، فكجاري بتعرفوا انها كانت حاطه سحر التنويم عليه، وكمان مخليه يجي هنا بشكل لا ارادي. من اولها يا صاحبي مالكش راي في العلاقه، وبتعرفوا كمان ساعتها انها اتاخرت لان في واحده منهم هربت، وبتقول له انها بتعمل كل ده علشان هو امبارح قال لها انهم مسببين له ازعاج. واول لما بيفتحوا بق البت دي بترغي وبتزعق، فكجاري بتقول انها عاوزه تولع فيها. هوكو بقى بيطلب منها ما تعملش كده، وبيروح يسالها عن السبب اللي مخلي الناس دي تيجي وراه، فالبنت بتقول له خلي كجاري تعرفها. الواد بيتصدم لان كجاري ما عرفتوش حاجه، وفجاه بتوصل البنت دي وبتحرر اصحابها وبتاخد هوكو معاه، وبتقول كلها مساله وقت والساحره دي تموت. ولكن فجاه وبدون مقدمات كجاري بتوصل وبتكون ولعت في البنات، فالبنت دي بتهددها انها لو قربت اكتر من كده فهي هتخلص
تخلص على الواد. وبتقول كمان انها كانت فاكره انها بتحمي هوكو وبس، ولكنها طلعت بتحبه كمان. وبسرعه الوحش ده بيعضه، وفي الوقت ده بنعرف ان الاصابه جت في كاجاري، والواد هوكو ما حصلوش اي حاجه. وبعدها البنت دي بتهرب بسرعه من المكان، والبنات كمان بيهربوا. هوكو اول لما بيصحى بيلاقي نفسه في الاوضه دي تاني، وكاجاري بتكون لابسه كوفيه في رقبتها. واول لما هوكو بيسالها بتقول له الجو برد، فالواد بيقول في نفسه الجو برد ازاي واحنا في شهر 6؟ وبيقول انها اكيد عامله كده علشان تخفي الاصابه. وساعتها بيكون متعصب جدا لانها بتتصاب بسببه وبتحميه، وهو ساعتها كان مجرد عبء عليها. وبتقول ان هم لازم يوقفوا الراس المدبره لمنظمه سحر البر، بس هم مش عارفين مين هو. فهوكو بيقطع كلامها وبيطلب منها انها تعلمه السحر، فبتوافق. والتاني يوم هوكو بيكون في البيت، فاخته بتقول له في بنت عاوزاه. واول لما بتتكلم بيعرف انها كاجاري، وبتطلب منه يقابلها، فبيروح لها على طول. وبيكون متوتر جدا لانه عمره ما قابل اي بنت في الاجازه. واول لما بتوصل بيمشي من قدام المحل، والواد بيكون مرتبك جدا، وبيسالها هم رايحين على فين، فبتعرفه ساعتها انها مفاجاه. وبتقول له ان البنت امبارح قالت عليها ساحره، والكلام ده صح مش غلط، لان الساحرات بينقسموا لقسمين. القسم الاول هو قسم ساحرات البر، ودول بيعملوا اللي على مزاجهم واهدافهم مش معروفه. وفي ساحرات المكاتب، ودول بقى عملوا مكاتب سحريه في مناطق مختلفه في المدينه، وهدفهم الاول هو انهم يتاكدوا ان السحر بيستخدم بالطريقه الصح ومفيش حد بيستعمله غلط. بيروحوا بقى على المطعم وبتعرفوا انها هترتاح هنا. واول لما صاحبنا بيقرا المنيو مش بيكون فاهم اي حاجه، لان الاكل كله بيكون اساميه غريبه، فبيطلب ساعتها طلب عشوائي. واول لما الاكل بيوصل بينصدم من شكله، لانه بيكون ايس كريم عملاق يا صديقي. وفي الوقت ده بتيجي البنت دي على المكان، فكاجاري بتكون متعصبه جدا منها، وكمان عاوزه تسيب المكان وتمشي. وفعلا بتقوم تمشي، وبيروحوا على المول وهناك بيجيبوا لبس. فهوكو بيشوف البنت الصغيره دي وبتكون ضايعه، وبيلاقي الانسه دي بتساعدها. فاول لما بتشوف هوكو بتقول اخيرا لقيت الهدف، وبيكون معاها ورقه مرسوم عليها صوره هوكو. وفجاه بنلاقيها لطشت البنت الصغيره بالقلم وتحولت وبتهجم على صاحبنا على طول. البنتين بيوصلوا على طول وبيكونوا اصحابها وبيتحولوا هم كمان. وبنلاقي كاجاري بسرعه البرق ولعت في المكان كله، وبتهبد الاتنين دول في الحيطه، والمقص ده بيكون هيقع على البنت، بس بطلنا بينقذها، وكاجاري بتقدر تصد كل الرصاص بتاع البنت دي، وبتولع فيهم تاني، فبيتصابوا جامد وبيهربوا. البنت بترجع لامها وكل حاجه بتبقى تمام التمام. ساعتها صاحبنا بيعتذر لكاجاري لانه ورطها تاني، فالبنت بتقول له ان هو ضعيف شويه، فلازم يتعلم شويه عن السحر، ولازم برضه يلاقوا الراس المدبر باقصى سرعه. وبيوصلوا على المدرسه، وهناك بيشوفوا الست دي، وبتكون رئيسه مجلس الطلبه، وكمان ام كاجاري. وساعتها بتكون متعصبه لان كاجاري كسرت المحل، واصحاب المحل اتصلوا بيها، وكمان عاوزين فلوس الاصلاحات. فبتقول ما علينا، وبتتعرف على هوكو ساعتها، وبتقول له انها لازم اي تلميذ سحر جديد هي تشوفه علشان هي الرئيسه. تاني يوم بقى البنات دول بيهجموا عليهم، فكاجاري بتطلب من هوكو ان هو يراقبها وهي بتقاتلهم، وده جزء من تدريب السحر. واول لما بيجروا عليها بحركه واحده بتطيرهم في الجو وبتولع فيهم كمان. وفي المدرسه بقى بنشوف كل الطلاب متجمعين حوالين كاجاري. صاحبنا بقى اول لما بيفتح الخزنه بتاعته بيلاقي كميه رسائل تهديد غير عاديه من الطلاب. الواد بيتصدم يا عيني، وكل الطلبه حرفيا بيكونوا متغاظين جدا منه. وفي الفصل بقى بتدي لهوكو الكتب دي وتطلب منه يذاكرهم كجزء من التدريب بتاعه. الواد ما بيكونش فاهم اي حاجه، فبتقرب منه وبتفهمه، والفصل كله حرفيا بيكون عاوزين يولعوا فيه، ولكنهم مش بيعملوا اي حاجه علشان كاجاري. وبيروحوا بعدها علشان يعملوا مسابقه تنس، ولازم يعملوا فرق مع بعض. كاجاري بتختار هوكو، وده طبعا وسط غضب الجماهير. واول لما بيبداوا البنت بتكون عامله اداء جامد جدا، اما صاحبنا بقى في اداؤه بيكون تحت الصفر حرفيا، فبتساعده وبتوريه يلعب ازاي. وفي اخر اليوم الواد بيكون محبط جدا من نظرات زمايله ليه، وبيمشي من المدرسه وبيعرف ان هم رايحين على البيت، فبيسال كاجاري عن السبب مع انهم المفروض هيتدربوا. بتعرفوا ساعتها ان هو النهارده تعب جامد فلازم يرتاحوا ويكملوا بكره. واول لما بيركب الباص هوكو بيقول لها انت ازاي عامله المدرسه مخبأ سري، فالبنت بتعرفوا ان المدرسه دي اصلا مدرسه سحر بس في الخفاء يعني. وفجاه اللوحه دي بتتغير، فكاجاري بتلاحظ البنت دي وراهم، وبتقول له هوكو ما يبصش، والباص كله بيتحول للون تاني. فالبنت دي بتضغط على جهاز غريب كده بيشل حركه صاحبتنا، وبتفجر دراعها بس هي ما بتتصابش باي حاجه. هوكو بقى ساعتها بيحاول ان هو يحميها، بس البنت دي بتعرفه ان كاجاري مهما طعنت او حتى تشل قلبها فهي مش بتموت. وبتقول له بقى بص كده، بتغزه بالسكينه ساعتها. وفي الوقت ده الواد بيلاقي ان مفيش اي اصابات في جسمه. كاجاري بيغمى عليها، والبنت دي بتعرفه ان كاجاري مستخدمه سحر تبادل الضرر معاه، واي ضربه هتصيبه هينتقل الضرر ليها، ولكن على شرط يكونوا قريبين من بعض. التمساح بقى بيكتف الواد، والبنت بتعرفه ان في حاجه حصلت في الماضي خلت في رابط قوي ما بينهم، وبتوريه البتاع دي وبتقول له ان هو لو بلعها قوته هتتحرر وهيقدر يساعد كاجاري. وبتيجي تديها له وبنلاقي انفجار كبير حصل، وظهرت كاجاري مره تانية وبتطلب من هوكو يغمض عينه. واول لما بيغمض عينه لونها بيتحول للون الاخضر، وبتفجر المكان حرفيا بالنار، كل المكان بيتحرق والبنت دي بتهرب. وبعدها بنشوفهم هما الاثنين وهم مرميين على الطريق. هوكو بقى صاحبنا بياخد كاجاري على المستشفى، والدكتوره بتعرفه ان مفيش اي حاجه حصلت للبنت، اما هو بقى فحصل له انيميا مفاجاه على طول. صاحبنا بيقعد جنبها وبيكون زعلان جدا لان كل اللي حصل له بسببها، وبيلاقي في جيبه الكره اللي المفروض هتحرر قوته. بيمشي ساعتها وبيروح على اوضته وبيشيلها في الدور. تاني يوم بقى في المدرسه
المدرسه كجاري بقت احسن وبتعرف الواد ان هم هيبداوا اول درس تدريبي ليهم. هوكو ساعتها بيبقى لابس لبس زي بتاعها، هو بيكون محروق جدا والبنت بتنتهز الفرصه وبتصور صور كتير جدا، وبتعرفوا ان اول حاجه هي هتشرحها هو اللبس ده، وبتطلب منه يجري عليها وبعدين ينط لفوق. وفعلا اول لما بيعمل كده بيلاقي نفسه طار في الجو، وساعتها بيكون هيقع بس هي بتلحقه في اخر لحظه وبتقول له فهمت ولا لا. الواد بيقول لها ان هو مش فاهم اي حاجه، فبتطلب منه يشيلها، واول لما بيرفعها بيزعل جدا وبيسالها انت ليه وزنك خفيف كده، انت ما بتاكليش كويس ولا ايه؟ فبتعرفوا ان هو بطيء الفهم، وبتقول له ان الزي ده بيخليهم اخف بدرجه كبيره جدا. فاخيرا بيفهم وبتوريه الدرس اللي بعده واللي بيكون استخراج العصايه السحريه، وبتفهمه ان كل زي بيكون جواها عصايه سحريه، والطريقه اللي تجيب بيها العصايه دي بتكون مختلفه من زي للتاني، بس بما انه لابس نفس زيها فالطريقه هي ولازم يجيبها بايده. فالواد بيحاول كتير جدا بس ما بيعرفش، وبتقول له ان الطلاب دلوقتي جم ووقتهم خلص علشان هو كان ساعه بس. فالواد بيكون قلقان جدا لحسن حد يشوفهم، وفي الوقت ده كجاري بتعرفه ان محدش يقدر يشوفهم لان الزي ده فيه خاصيه الاخفاء. بيمشوا ساعتها من المكان وبتساله اذا كان بيخاف من المرتفعات، فبيقول لها لا ما بخافش من حاجه. فبتشده ساعتها وبيطيروا في الجو، وبتقول له كمان ان هو لما يقدر يجيب المكنسه بتاعته هيبقى لازم يتعلم الطيران، والمفروض ان هم يخرجوا بالليل لان ده عاده اللي بيعملوا سحر المكاتب، بس النهارده استثناء. وبتفهموا ان في 5 ساحرات من طلاب الثانويه اللي بيحموا المدينه، وبتشرح له ساعتها كل حاجه. الواد في نص الطريق بينام، واول لما بيصحى بيشوف العيال دي وهم بيضايقوا البنت، فبيقول لها ان هم لازم ينقذوها. كجاري بتفهموا ان الساحرات بيحموا المدينه من الساحرات الاشرار، مش بيمنعوا الجريمه زي ما انت فاهم، لان دي وظيفه الشرطه طبعا. وبتبقى ساعتها عاوزه تمشي ومش عاوزه تساعد البنت الصغيره، واصلا رغم ده كله ما يقدروش يستخدموا السحر على الناس العاديه، بس هوكو بيوقفها لانه عاوز ينقذ البنت، وبيجرب يستدعي المكنسه وفعلا بينجح وبينط، بس بيكون نسى يسال كجاري يطير ازاي، فبيسالها ساعتها وبتعرفوا ان هو لازم يركز ويأمر المكنسه، وفعلا بيعمل كده. وفي اخر لحظه قبل ما يلمس الارض بيقدر ان هو يطير، بس بيكسر كل حاجه حواليه، وبيقوم خبط البنات دول وبيمسكوه بيكونوا عاوزين يضربوه، بس كجاري بتوصل وبتكون متعصبه وبتولع فيهم، فبيسالها انت عملت ليه كده؟ مش المفروض استعمال السحر على الناس العاديين ممنوع؟ فبتعرفوا ان هم كانوا من سحره البرج، وكل ده كان فخ، وبعدها بيمشوا من المكان. وبنشوف البنات وهم قاعدين بيفكروا في خطه علشان يهزموا بيها كجاري، بس بيكونوا مش عارفين اي حل لانها قويه جدا، فبيقولوا ان هم لازم يواجهوا صاحبنا وهو مش مع كجاري، ولكن بيرجعوا بيفتكروا ان الاتنين دول مش بيفترقوا عن بعض ابدا. فبتيجي البنت دي ساعتها واسمها هو كرونو، وبتعرفوا منها ساحره برج زيهم، وبتقول لهم انها مجهزه خطه جديده، وبتعرفوا ان كجاري قويه وهي هتكون معتقده ان كجاري بتمص القوه من هوكو، فبتقول ان هم لازم يبعدوهم عن بعض ويقتلوهم وهم بعاد عن بعض، وهيعملوا كده في الوقت اللي هيركبوا فيه الباص. فبيسالوا البنت اذا كانت هتشارك معاهم، فبتعرفوا ان كل طاقتها السحريه خلصت من اخر مواجهه ليها مع كجاري. وفي مكان تاني بقى بنشوف هوكو بيكون لسه صاحي وبيروح يغسل سنانه في الحمام، بقى اخته بتقف وبتستجوبه لان في بنت رنت عليه، وبعد مجادلات طويله البنت بتعرف انها الاميره اللي كانت بترن عليه، وبتعرفوا ان بسبب كلامه مع الاميره كتير من اصحابها بيضايقوها، فبيسيبها ساعتها وبيمشي، وهو بيجري ناحيه الباص بيتكعبل في الحبل ده وبيشوف تامبو ومعاها شويه ارانب. وفي مكان تاني بقى ال3 ساحرات دول بيحاصروا كجاري وبيهجموا عليها، ومن الناحيه التانيه بطلنا بيكون خلاص كده اتحاصر، وفجاه بيلاقي الارنب العملاق ده جه على المكان، واللي بتكون فوق دي هي اخته وكمان لابسه زي الساحرات. الواد بيكون مصدوم جدا ساعتها، بس تامبو هي كمان بتحول الارانب بتاعتها للحجم اللارج، وبتهجم على كازومو واللي هي اخت هوكو، وفعلا الارنب او الدبدوب ده بيترمي لورا، بس بيرجع يهاجم تاني وبيقدر ان هو يصيب الارنب العملاق، ولكن الارنب ساعتها بيعمل وش كيوت علشان كازومو ما تقتلوش، وبعدها بيقوم هاجم هجوم سريع عليه وبيرجع يهجم تاني وبيكسر المبنى بيها حرفيا. في الوقت ده كازومو بتصد ضرباتها وبترميها بعيد، ولكن الارنب المكار بيهجم هجوم برشاش كده وبيعمل دبدوب، وهجمه من هنا على هجمه من هناك، الدبدوب بيبقى حجمه عملاق بس بيعدي السحاب حرفيا، وبتدوس على الوحوش الصغيره دي برجليها وبيهربوا من المكان بعدها. ومن الناحيه التانيه بقى بنشوف المديره واللي بتقلب في الاخبار وهي متعصبه جدا، وده بسبب الدمار اللي حصل في المدينه. وفي الاخر كاسومو بتقدر انها تفوت، واول لما بتنزل الدبدوب بيكون مستغرب لانها ساحره اصلا وبيشكرها، بس هي بتقول له ان ده مش كفايه، انا كل ده بحميك بس لما تكون بعيد عن الاميره. فبيقول لها كلامك صح، لازم نروح ننقذ الاميره بتاعتنا بقى. قالت له ما هي فوق اهي، واول لما بتنزل بيمسك ايديها وبيكون فرحان جدا لانها عايشه، وبيقول لها لو كان حصل لك حاجه ما كنتش هعرف اعمل ايه من غيرك. واخته اول لما بتسمع كده بتتعصب، وبتقول انها اللي المفروض تاخد الشكر لانها هي اللي انقذته، وكمان بتقول للاميره ان هم المفروض اتفقوا هي هتاخده ايام المدرسه وبس، لكن هي دلوقتي حتى ايام الاجازات بتاخده. وبتعرف هوكو انها كل ده كانت عارفه ان هو مع الاميره، وبتقول لصاحبتنا ان في رساله في المكتب بتقول ان في المدينه 30 ساحره من ساحرات البر، فكجاري بتطلب من هوكو ان هم يسكنوا مع بعض علشان تحميه 24 ساعه. الواد بيكون مصدوم واخته بتكون مصدومه هي كمان، وحتى انت يا عزيز المشاهد مصدوم وحرفيا محدش فاهم اي حاجه. ومن الناحيه الثانيه بقى البنات دول بيكونوا ماشيين فبيقابلوا التمساح ده وبيهاجموه، وفي نفس الوقت ده بنلاقي كل سحره البرج متجمعين عند البنت دي والتمساح هزمهم كلهم. وفي مكان تاني بقى بنشوف الحراس دول وهم بيحرسوا ميدوسا، واللي بنعرف انها قويه جدا، وواحد من الحراس بيقول ان من شده قوتها هم حابسينها في اعماق الارض
الارض، وكمان متسلسله بسلاسل كبيره وعليها امن وحراسه مشدده. وهم بيتكلموا فجاه بيلاقوها ابتسمت والازاز اللي عليها بيتكسر. الخبر ده بيوصل لام كاجاري وبتكون قلقانه جدا وشكل الاحداث هتولع يا صاحبي. والتاني يوم كاجاري بتروح على بيت هوكو وبتقابل امه وبيقعدوا، وامه بتعرفه ان هو مخطوب لكاجاري لان من زمن بعيد هي كانت تعرف واحده اسمها ناسكي واللي هي ام كاجاري، وكانوا اصحاب بيحبوا بعض جدا. وفي يوم قرروا ان هم لازم يتجوزوا ويخلفوا ويجوزوا عيالهم لبعض كمان. وبتقول له انها بتحترم رغبتهم بس يبدو انهم متفقين على الكلام ده اصلا. هوكو بيحاول يبرطم بالكلام بس امه بتقول له ان هو عاوز يتجوز كاجاري لكنه بيحاول يكذب وخلاص. الواد بيسكت واخته بتقوم وهي متعصبه وبتعرفهم انها مش هتسمح للمهزله دي تحصل. امها بتمسكها وبتعرفها انها كانت دايما بتضايقه، يوم مش عارفه تنام وتضايق عليه في السرير، ويوم تتفرج على التلفزيون وتخليه يكسب لها ادوار في اللعبه. فالبنت بتقول ان دي حقوقها كاخته الصغيره يعني. وفي الوقت ده امها بتقوم ماسكه وشها وبتقول له هوكو وكاجاري يمشوا بسرعه، وفعلا بيمشوا من المكان. وهم في الطريق بتساله اذا كان عاوز يقعد عندها، فبيعرفها ان هو موافق. وغير كده هو لما يكون معاها بيحس براحه غريبه، فبتعرفوا انها بتحس بنفس الشعور. وباين كده ان هم كانوا يعرفوا بعض من زمان ولكن ذكرياتهم ممسوحه، ويبدو ان في حد هو اللي عمل كده. كاجاري بقى بتقوله ان الحاجه الوحيده اللي هي فاكراها انها لازم تحميه وبس. بيركبوا العربيه دي، واول لما هوكو بيشوفها بيكون مصدوم لانها كبيره جدا وفخمه. واول لما بيركبها بيلاقي دميه على شكله. كاجاري بتشيلها من قدامه وبيوصلوا على البيت وبيكون ضخم جدا برضه، وجوه بقى في عدد خدم كبير جدا. بيركبوا اسانسير ومش اي اسانسير كمان، ده شفاف كمان، والمبنى 41 دور يعني فوق السحاب تقريبا. واول لما بيوصلوا على الدور بتاعها بيلاقوا فوق ميدوسا بس بطلنا مش بيكون عارفها. فكاجاري بتطلب منه ينزل الدور ال 12 والكاجاري بتهجم عليها على طول بس هي بتتفادى الهجمه. هوكو مش بيكون عاوز يسيبها في الوضع ده لوحدها، وده لان عدوها قوي جدا، وده علشان هي كانت دايما بتطلب منه يبقى جنبها والمره دي ما قالتلوش. الواد ساعتها بيقول العدو اكيد قوي جدا وبيلبس الزي بتاعه وبيقول ان هو لازم يشارك. في الوقت ده الباب بيتحرق وهوكو بيطمن على صاحبتنا بس هي بتطلب منه ساعتها يغمض عينه لانه لو بص الميدوسا هيتحول لحجر، ولكنه بيقول لها ان هو عاوز يقاتل معاها. البنت بتعرفه ان هي معلمتوش القتال اصلا. وفجاه كاجاري بتتحول لصخره. هوكو بيطلب من ميدوسا انها تاخده وتسيب كاجاري. في الوقت ده ميدوسا بتقول له انها ما تقدرش تعمل كده لان ارواحهم متصله ببعض، يعني هي لو اذته كاجاري هتموت. فبيفكر في طريقه يخرج بيها كاجاري. بيشوف البتاعه دي اللي البنت قالت له انها هتحرر قوته، وبيقرر ساعتها ان هو ياكلها. واول لما بياكلها في نور غريب بيجي والبنت دي بتظهر. ميدوسا بتقول ان دي هي ايفر الاميره البيضاء، والوحوش لما بيهاجموا عليها بتشرحهم يا صاحبي. ميدوسا بتهجم عليهم. في الوقت ده ايفر بتكتفها. وفي مكان تاني بقى بنشوف ناسكي وهي قاعده في المكتب وتعبانه، وبتبص لبيتها وبتقول ان منظره يضيع تعب يوم كامل. وهوب البيت كله بينفجر وبيقع. فالست بتتعصب جدا وشكل عينها تفلق الحجر، وبتقول اكيد دي ميدوسا. بتستدعي كل سحرة المدينه وبنرجع تاني لايفر وهي مكسره المبنى بالكامل. وهوكو بيكون متعصب جدا منها ولكن بيقول لها ان هو عاوز يعالج كاجاري. فبتعرفه انها تقدر تعالجها بسهوله ولكن مش ببلاش. بيقول لها عاوزه كام فلوس يعني. بتعرفه ساعتها انها شيطانه والشياطين بياخدوا الارواح، وبتقول له ممكن اخد عينيك. وفي الوقت ده الواد بيوافق على طول. فبتقول له انها كانت بتهزر ومش هتاخد اي حاجه. وبتعرفه ان هو علشان يفك التحجير ده لازم يبوسها من خدها. الواد بيكون محروق جدا بس ايفر بتقول له ان هو لازم يعمل كده لان من البدايه هو السبب في كده اصلا، وده لانه ما وثقش في قدراتها. وبما انهم متصلين ببعض في عدم الثقه ده انتقل ليها. ميدوسا ساعتها بتتحرر. فايفر بتقول ان هم هيتقابلوا تاني بما ان الختم الاول اتكسر وبتختفي. هوكو بقى بيقول ان مفيش وقت للتردد وبيحررها. واول لما بتقوم بتلاقي البنات دول وبتطيرهم بعيد، وبتهجم على ميدوسا هجمات قويه جدا، وبتكون ساعتها هتتحجر ولكنها بتقدر تنجو. وفجاه بنلاقي هوكو في الاوضه دي وكاجاري بتعرفوا ان دي اوضه المستوصف. الواد ساعتها بيكون فاكر ان كل اللي فات كان حلم. كاجاري بتوريه ميدوسا واللي قاعده بره، وبتقول ان هو مش حلم وهم دلوقتي عاملين هدنه مع بعض. بيتصلوا ساعتها بكازومي وكل الساحرات لاجتماع طارئ. وفي الوقت ده هوكو بيقرر ان هو ياخد كاجاري تعيش معاه في بيته، وده لان بيتها اتدمر اصلا. امه بقى اول لما بتشوفه بتكون مصدومه انها تعيش معاهم، وبترحب بيها وبتقول لها اعتبر البيت بيتك. تاني يوم بقى كازومي بتوصل على البيت وبيقعدوا يفطروا مع بعض، ولكن كازومي بتكون متعصبه جدا لان كاجاري موجوده هنا، وكمان بتزعل امها علشان خلت البنت هنا. فامها بتزعل جدا وهوكو بيطلب من كازومي تعتذر لامها، وفعلا بتتاسف وهوكو بيمشي هو وصاحبتنا من المكان. في المدرسه بقى البنت دي بتكون مجتمعه بالطلاب وبتزعلهم علشان كل ده سايبين الاميره مع هوكو. فالعيال بيعرفوها ان الاميره قالت محدش يتدخل، بس البنت مش بتقبل اي اعذار وبتكلم المدرس ده كمان، وبتعرفوا ان هو لو ما اتصرفش فهي هتكلم معارفها وتزيله من المنصب. هوكو ساعتها بيوصل على المدرسه فالمدرس ده بيوقفهم وبياخدهم على المختبر، وبيقول له هوكو ان الفتره الاخيره بيسبب مشاكل كتير، وبيعرفوا ان هو لسه جاي المدرسه من شهر فهو اكيد مش عارف ايه سبب المشاكل دي. وبيقولوا ساعتها الكاجاري ان في مهرجان الخريف بيبقى فيه استطلاع راي
يعني طالب الافضل، وده بيكون شكليا وجسميا والذكاء والانضباط وكمان الدرجات والتميز، وكل الكلام اللي فات ده اللي فازك كانت كاجاري. ودلوقتي هوكو طالع جاي رايح معاها والاشاعات بتنتشر. كاجاري بتقول ان مفيش حد هيبعدهم عن بعض ابدا، وكمان هي خلاص هتنفذ خطتها. فالمدرس بيفرح وبيقول ان كده محدش هيجي يم المنصب بتاعه، وفجأة بيمسك البتاع ده وبيفجره. هوكو بيلاقي نفسه انتقل لمكان غريب، فالمدرس بيعرفه ان كاجاري كويسة، بس هو حابب يتكلم معاه ويوريه الكرة دي، ويعرفه ان اخر مرة لما كلها ظهرت الاميرة البيضاء، بس الكرة الاولانية كانت مجرد نسخة ودي الكرة الاصلية. وبيكون كده واحد من الاختام الخمسة اللي محطوطة على هوكو اتكسر، والاختام دي محطوطة علشان ايفر ما تخرجش، والحل الوحيد حاليا هم انهم يختموا بطلنا بالكامل، والوحيدة اللي تقدر تعمل كده هي اناسكي. بس المصيبة بقى انها لو عرفت ان في واحد من الاختام اتفك هتتعصب جدا، وهي ما كانتش عارفة لانها كانت مشغولة بمطاردة ميدوسا. والمدرس بيرجع يقول ان هدفه هو المساعدة، وبيعرض على هوكو ان هو يحميه. في الوقت ده بنلاقي كاجاري وصلت على المكان ورشقت رمح في جسم المدرس، ولكن ده بيكون مجرد لعبة وبيمشوا من المكان. بيروحوا على اوضة الاذاعة وكاجاري بتطلب من هوكو ان هو ينادي على كل الطلاب ويخليهم يتجمعوا في صالة الرياضة. والبنت ام شعر اصفر بتنادي على اناسكي وبتعرفها ان بنتها مجمعة الطلاب وبتكلمهم في صالة الرياضة. الست ساعتها بتتعصب جدا وبتروح عندهم، ومن الناحية التانية بقى الاميرة بتطلع فوق وبتتكلم، واول لما بتنطق كل اللي في المدرسة بيصوتوا. كاجاري بتعرفهم انها من ساعة ما بقت الاميرة وهي ما عملتش اي حاجة للمدرسة، وكمان عازلة نفسها ومش بتكلم حد، بس في النهاية هي اميرتهم ولازم يسمعوا كلامها. وبتقول انها هتزيل كل اللي في مجلس الطلبة من مناصبهم، وهتعين هوكو رئيس مجلس الطلبة، وكل اللي في المكان بيتعصبوا جدا. في الوقت ده بنشوف اناسكي واللي بتشوف بنتها بقت كبيرة وشايلة مسؤولية المدرسة بنفسها. كاجاري بتقول لهوكو ان بالتصرف ده هي بعدت كل المزعجين عنهم. وفي اجتماع بقى مع رئيس الطلبة الجديد اللي هو هوكو، كل اللي في المكان بيكونوا معترضين وعاوزين الرئيس اللي فاتت. كاجاري بتبقى كاتبة خطاب لهوكو، بس هو بيقول لها ان هو هيعرف يتصرف. هو بيتكلم وبيطلب من اللي في المكان انهم يدوله فرصة كرئيس، ولو هو فشل يقدروا يطردوه كمان يعاقبوه. فبيوافقوا على كلامه، وكاجاري بتاخد المنصب بتاع نائب رئيس مجلس الطلاب. بيمشوا ساعتها من المكان وهم في الطريق. كاجاري بتقرر ان هم لو طردوه فهي هتستخدم سلطتها تاني، بس هوكو بيطلب منها ما تعملش كده علشان الطلاب هيتضايقوا، وهم اصلا بيعتبروها مثلهم الاعلى. في الوقت ده كازومي بتكون مراقباهم ومتضايقه لان كاجاري بتاخد اخوها منها. فاول لما بيدخلوا محل الالعاب ده وبيروح يشتري لعبتين، بنلاقي فجاه اخته ماسكاه وكمان بتجري بيه. في نفس الوقت ده في عربيه بتخبط في المحل اللي فيه كاجاري وكازومي، بتضرب عليها حقن مخدره هتنيمها الاسبوع كامل، وبتاخد اخوها بتطير في الطياره دي واللي بتكون صنعها من البيت بتاعهم اصلا. وبتقول ان هم هيخرجوا بره المدينه كلها ويعيشوا مع بعض، وده علشان كاجاري وامها ما ياخدوهوش منهم. وفجاه بنلاقي كاجاري وصلت على المكان ويبدو ان المخدر ما اثرش فيها يعني. بتكون راكبه السفينه الضخمه دي وبتبقى متعصبه وبتهجم هجمات ناريه سريعه، وكازومي بتحاول تتفاداها، وهجمه ورا الثانيه لحد ما بيرفعوا الطياره لفوق وبيخبطوا في المبنى ده، وبيكونوا دمروا المدينه حرفيا يا صديقي. الواد بيقع من فوق وكاجاري بتنقذه هو واخته، وبيتهبدوا في المبنى ده وبعدها بيهربوا بسرعه. وده لان الساحرات وصلوا وكانوا فاكرين ان ساحرات البرج هم اللي عملوا كده. في البيت بقى هوكو اول لما بيصحى كاجاري بتعرفه ان اخته نايمه في الاوضه، فالواد بيعتذر لها عن طيش اخته. فالبنت بتقول له بالعكس، كل اللي هي عملته ده يدل على علاقه الاخوه القويه اللي ما بينهم، وبتطلب من هوكو انها تكون اخته مؤقتا لان دي هتكون فكره ممتعه. الواد بيكون مستغرب ولكنه بيوافق في الاخر. والتاني يوم اكازا بتتصل بام هوكو وبتعرفها انها جايه علشان عاوزه تتكلم مع كاجاري وصاحبنا. ولما صاحبنا بيصحى بيلاقي كاجاري عامله له فطار ومظبطه الدنيا، وبتعرفه ان امه وكازومي مشوا الصبح كمان. بياكلوا بعدها بيغسلوا الاطباق، وكل ده تامبو وبقيه البنات كانوا بيراقبوهم. بيروحوا عند ميدوسا وبيسالوها هم ليه سامعين كلام كاجاري، فبتعرفهم انها خسرت قدامها ومن واجب الخسران ان هو يسمع كلام الكسبان، وكده كده لو زهقوا منها ممكن يخونوها في اي وقت عادي. العيال بيستنوا لما ميدوسا تنام وبيقرروا يروحوا يخطفوا هوكو وكمان يدوا لميدوسا، ولكنهم بيلاقوا كاجاري صاحيه فبيستنوها تنام، ولكن البنت بتفضل سهرانه طول الليل وما بتنامش، واول لما الصبح بيطلع عليهم بتبقى صاحيه. فهوكو بيصحوا كلهم بيجروا بسرعه وبيقعدوا يذاكروا مع بعض. هوكو بقى بيسال صاحبتنا ايه فايده التدريب ده، فبتعرفوا ان هو لازم يذاكر علشان درجاته. الواد بيتعصب جدا لانه كان فاكرها بتدربه، وبيقول في نفسه ان هو لازم يتدرب والا هيبقى من غير لازمه. وفجاه الدنيا بتمطر فبيجيبوا الهدوم. ساعتها الباب بيخبط، فكاجاري بتطلب من هوكو ان هو يتنشف قبل ما يفتح الباب. بنلاقي امها وكازومي وام هوكو، وفجاه بنسمع صوت صويت صاحبنا. بنلاقي البنات دول مكتفينه، فاناسكي بتضرب كازومي وامها فبيغمى عليهم، واناسكي بتقول لصاحبتنا يلا نقضي عليهم. وهوب كاجاري بتهجم عليها بسرعه. امها ساعتها كانت عامله ايرور ومش فاهمه اي حاجه. كاجاري بتقول انها مش هتسمح لها تاخدهم، فامها بتتعصب وبتقول هي اكيد بتخبي حاجه عليها. فجاه بقى ميدوسا بتيجي وبتستحوذ على صاحبتنا. هوكو بيغمى عليه وبيحصل فلاش باك للاحداث، وبنعرف ان في الوقت اللي كاجاري هزمت فيه ميدوسا ما خلصتش عليها وخدتها وعملت معاها عقد انها تاخد روحها مقابل روح هوكو. وفي الوقت الحاضر شكل كاجاري بيبقى غريب جدا ويبدو انهم اندمجوا. فاناسكي بتكون
بتكون عرفت خطة ميدوسا واللي بتكون انها تستحوذ على كاجاري اللي هي اصلا اعظم ساحرة وتخليها وريثة ليها. اناسكي بتكون متعصبة جدا وبتهجم على كاجاري بسرعة كبيرة، ولكنها اول لما بتبص في عينيها بتتحجر، وفجأة بنلاقيها كسرت الصخر اللي عليها، وبتعرف بنتها ان اندماجها مع ميدوسا اضعافها اكتر، فالبنت ساعتها بتتصدم. بطلنا قاعد وبيفتكر في حل وبيستعمل قوته، وفجأة بيتبدلوا مع بعض وهوكو بياخد لكمة قوية جدا في وشه، واول لما بيصحى بيلاقي نفسه في المكان ده. كاجاري بتحاول تحرق الحديد بس ما بتقدرش، وبتعرف الواد ان هم اتقبض عليهم لما خسروا، وميدوسا لما خسروا انفصلت عنها واناسكي بتستجوبها دلوقتي. والمشكلة انها لو اعترفت ان الاميرة البيضاء ظهرت اناسكي هتتعصب جدا وممكن تعمل اي حاجة لهوكو، علشان كده الاختام هتتفك. وكمان بتعرفوا ان هم لازم يهزموا امها علشان هي عندها روح رياضية، فلو هزموها هتبقى في صفهم. وبتقول ان عندها خطة، وهي انها قبل كده لما كانت بتواجه ميدوسا هوكو اداها قوة كبيرة، فهي دلوقتي عاوزة نفس القوة دي. بتمسكه ساعتها وبتنضف له ودنه وبكده بتحصل على القوة. انا مش فاهم ايه علاقة ودنه بالقوة يعني، بس مش مشكلة. ومن الناحية التانية بقى بنشوفها كازني وهي قاعدة بتلعب مع البنت دي، وبتبقى متضايقة لانها لما كانت جايبة ميدوسا تستجوبها جم الاتنين دول وعرفوها ان هم من نقابة اعلى منها، وكمان هياخدوا ميدوسا ويحبسوها تاني. بتحاول انها توقفهم بس ما بتقدرش وبتكون متعصبة جدا، وفجأة بتلاقي المبنى اتفجر. بنتها بتطلع منه وبتطير وهي كان ساعتها هتولع من الغيظ، وده لان المبنى اتدمر مش عشان بنتها هربت ولا حاجة. كاجاري بتطلب منها ان هم يعملوا فايت، امها بتكون رافضة وبتقول ان مفيش سبب يتقاتلوا عشانه، وبتطلب منها انها تروح البيت، وكمان بكره هتخليها تنظف المدرسة ويمشوا من المكان. بيحصل فلاش باك تاني وبنعرف ان في مرة اناسكي استدعت البنتين دول وخلتهم يراقبوا كاجاري في كل حتة، وفي اول يوم في المدرسة ليهم البنت كانت لافتة الانظار جامد، ولكنها مش بتكون بتعرف تتعامل خالص. بيلعبوا كرة مع بعض ومش بتكون عارفة ازاي تلعب، واول لما بتعرف انها لازم تخبط الكرة بتكسح المجال، وفي الفصل بتجاوب بسرعة وبذكاء كمان. وبعدها البنات كلهم بدأوا يتجمعوا حواليها، وهم قاعدين في بنت بتقول لصاحبتها انها وحشة، فكاجاري بتكون متعصبة بس مش عارفة ترد عليهم، وكل اوقاتها بتقضيها في المكتبة والاتنين دول معاها دايما، وكمان كانت دايما بتجيب اعلى الدرجات. وفي مرة البنات دول بياخدوهم وبيقولوا لهم ان هم بقوا مشاهير وهي عايزة تضربهم، واول لما بتمسك كاجاري علشان تقطع شعرها كلهم بيغمى عليهم. كاجاري بتقول انها سخنتهم شوية والمرة الجاية هتخلي دمهم يغلي وبتمشي. وهم رايحين المكتبة ما بيروحوش هناك وبيروحوا عند مدرسة الولاد. كاجاري بتراقب حد هناك والبنات بيحاولوا يسألوها بس هي ما بتتكلمش خالص. وبعدها كل وقتهم كانوا بيقضوه في الاكل والخروجات مع بعض، وشهرتهم بدأت تزيد وكل يوم كانوا بيروحوا على مدرسة الولاد لسبب ما. والوقت عدى والخريف جه وهم واقفين يتكلموا، فجأة بنشوف حد واللي هو هوكو، واول لما بتشوفه بتجري عليه وبتكون منبهرة بيه وشكلها بتحبه من زمان يا صديقي. في الوقت الحاضر بقى بتكون نايمة وبتصحى بتفتح الشبابيك، واخته اول لما بتصحى هي كمان بتلاقي مدعكة في المطبخ. بنعرف ساعتها ان البنات دول هيعيشوا معاهم دايما، بيقعدوا ياكلوا وبيمشوا من المكان والبنات كلهم بيكونوا ماشيين وراهم. واول لما بيوصلوا المدرسة الواد بيتفاجئ، بيلاقي كمية اوراق تهديدات في الحصة. هوكو بيحاول يحل المسألة بس ما بيعرفش، وفجأة بنلاقي صوت صويت وصريخ وبنلاقي العيال دول بيكسروا في المدرسة، وحرفيا يا صاحبي المدرسة اتدمرت تماما. انا بفكر انقل الاحداث لمدرسة تانية لان المدرسة دي اتدمرت كتير قوي، ملناش دعوة بس يلا نكمل قصتنا. يبدو ان التمرد والتكسير ده لان مفيش حد في المدرسة بيدعم هوكو اللي هو اصلا رئيس مجلس الطلبة. وفجأة بتيجي البنت دي والعصابة بتاعتها وبيتحدوا في مسابقة في الصالة الرياضية، وهو بيوافق والبنت دي بتعرفوا انها امبارح كانت شغالة جرسون، فشافت الاتنين دول وهم بيتكلموا مع بعض. ورئيسة الطلاب اللي فاتت حاولت تكذب على البنت وقالت ان هوكو حاول يخلص عليها ويبتزها وكذا حاجة كمان. البنت اتعصبت وعملت ده كله وهي بتحكي، وهوكو ساعتها كان ماسكها وبنشوف كاجاري وكاتبه لها رسالة تهديد علشان مخليها هوكو يمسكها كده. الواد بيقول ان هو هيحل الموضوع بنفسه. بيروحوا الصالة الرياضية وهناك كاجاري بتعرفوا من البنت دي اسمها رين، وهي كانت رئيسة الطلاب في الاعدادية وكمان متفوقة في كذا حاجة. وقبل الاحداث دي ما تحصل في نمر هرب من حديقة الحيوانات وهي قدرت تهزمه بايديها بس اتحجزت في المدرسة لانها كانت بتعمل مشاكل. وبيمشوا وبيكونوا رايحين المباراة خلاص، وكاجاري بتعرفوا انها عاملة خطة علشان يهزم بيها البنت، والخطة دي كان محتواها انها لما تيجي تسدد الضربة القاضية في وشه هو لازم ينزل لتحت ويخبطها بسرعة وبعدها كمان يضربها. واول لما بيوصل على ساحة القتال بيلاقي اعداد كبيرة جدا، فبيحاول يفهم البنت سوء التفاهم اللي حصل، ولكنها بتنزل عجن فيه والواد مش عارف ياخد نفسه يا عيني، ضربة ورا ضربة لحد ما بيجي دور اللكمة النهائية. واول لما بتيجي تضربه وشه لونه بيتحول وبيقوم قلبها على الارض ورايح يضربها، بس بيقرر ساعتها ان هو ما يضربهاش. فجأة الانوار بتنطفي والبنات بيوصلوا على المكان، والبنت برضه بتنزل بالبوكس في وش البنت دي، ولكن خلاص بتوصل عمتهم في المكان ده. ايوه يا صديقي كاجاري بتوصل وبتدي البنت لكمة بتضيعها حرفيا يا صاحبي. عمتهم يعني مفيش كلام. الانوار بترجع وبيمسكوا هوكو واللي اصلا مغمى عليه وبيطلعوه لفوق اكنه هو اللي كسب. وطبعا الجماهير مش قادرين يشوفوا البنات لان الزي خفيهم اصلا، وبيخلص اليوم على كده. تاني يوم بقى البنت ريم بتعرف ان صاحبتها كانت
كانت بتكذب عليها. ومن ساعتها هوكو بقى الاسطوره اللي هزم رين. البنت دي بتكون قاعده مع اصحابها وبتحكي لهم انها كانت رايحه تقول لرين على انها بتهزر، ولكنها لقيتها اتعصبت وقالت انها هتقطعه، وكمان بتقول ان ملهاش لازمه، فاصحابها بيواسوها شويه. بتفرح بكلامهم جدا واليوم بيخلص على كده. تاني يوم بقى بيكونوا في التدريب فوق المبنى ده، وبتكون كجاري عاوزه تعلمه ازاي يقاتل لانها الايام اللي فاتت شافته وهو بيتدرب على الضغط وكمان كذا حاجه تانية، فهي ساعتها قررت انها تدربه. بعدها بتستدعي الوحش الضخم ده وبتطلب منه يواجهه. الوحش بيهجم عليه والواد مش عارف يعمل ايه خالص. كجاري بتقول له ان هو لازم يستدعي وحش ضخم زيه ويواجه بيه الوحش ده، بس الواد ما بيكونش عارف يعمل حاجه، واول لما بيهجم عليه الواد بيقع وكوع ايده بيتخدش. فبتقول له ان هو لازم يوقفوا قتال النهارده علشان هو اتعور. الواد بيقول لها ان هو مجروح جرح صغير بس، وكمان عاوز يكمل قتال علشان يبقى اقوى. فبتشيله وبترميه من فوق المبنى وبتقول له فكر واستدعي وحش قوي، وبتقول له كمان ممنوع تستخدم المكنسه. الواد بيصرخ بس هي بتروح وراه بالمكنسه بتاعتها وهو بيحاول يفكر في اي حاجه. فجاه بيحصل انفجار في المكان وبتظهر نسخه مكبره من كجاري، وهو ده الوحش اللي هو استدعاه. والنسخه دي بتهجم على المبنى والواد بيغمى عليه، فبتختفي النسخه على طول. ومن جانب اخر بقى بنشوف المدرس ومعاه كرونو، وبيقول للبنت ان اكيد استدعاء وحش ضخم بالقوه دي كسر الختم. فالبنت بتقول له اكيد الختم اتكسر لما واجه رين اصلا. وبتسال المدرس عن اللي بتخطط له اكازني الفتره اللي فاتت، لانها مخليها مكانها في المنصب بتاعها لانها مشغوله في المدرسه. فبيقول لها انا ما اعرفش اي حاجه. في مكان تاني بقى بنشوف اكازني وهي واقفه عند البتاعه دي، ورين بتيجي تقول لها ان في واحده من ساحرات البرج جت وقالت لها ان هي واخده سكان المدينه كرهائن عندها، وكمان عاوزه تقابل اكازني. ومن الناحيه التانيه بقى بنشوف هوكو وهو لسه صاحي، ويبدو ان هو استهلك طاقه كبيره جدا. الواد بيحكي لها ان في القتال اللي فات هو عارف ان هم كانوا مخططين ان القتال يبقى مزيف، بس واحده من البنات ما بلغتش رين بالخطه، وساعتها كجاري راحت جري عليه فبيشكرها على كل اللي بتعمله معاه. فبتعرفوا ان هو دلوقتي لازم يركز في الامتحان الجاي، وده علشان ما يفشلش فيه زي بقيه الامتحانات يعني. تاني يوم بيقعدوا كلهم ياكلوا وبيخلصوا اكل وبيروحوا على المدرسه علشان الامتحان. في الوقت ده بنشوف الخنزيره اكازني وهي بتقاتل ساحره البرج دي، والست بتعرفها ان الاسلحه السحريه اللي كانت بتستخدم في الحروب ظهرت، وهي اسلحه زي القنابل يعني بتدمر صاحبها ومش صاحبها كمان، وعندها القدره تدمر المدينه كلها. اكازني بتسالها اذا كانت عاوزه الواد مقابل انها ما تفعلش القنبله دي، فالست بتقول لها ان كده كده هتاخد الواد، وبتفكرها ان محاوله اذيه اي بشري في المدينه دايما بتفشل بالسحر، وده لان صاحبتنا حاطه حمايه على المواطنين ضد اي هجمات سحريه، وده باستخدام طاقتها الخاصه لان عندها قوه كبيره جدا. بس لو كل المواطنين اتهاجموا في وقت واحد ايه اللي هيحصل؟ اكازني بتتعصب جدا والست بتجري، وفجاه المدينه كلها حرفيا يا صاحبي بتتفجر. المدينه بتقع واكازني مش عارفه تحمي ده كله في نفس الوقت، وطاقتها كمان كانت بتخلص. الست دي بتعرفها ان ميدوسا والسحرات كلهم اتباعها، يعني هي دلوقتي راس التعبان المسؤوله عن كل اللي بيحصل. اكازني بتحاول انها تقاوم وفي الوقت ده قوتها بتخلص، وكمان بيقبضوا عليها وبيحبسوها في الاوضه دي، وبتعرفها ان قوتها هترجع خلال اسبوع، ولازم هم يلاقوا هوكو خلال الوقت ده. ومن الناحيه التانيه بقى بنشوف بطانيا واللي الانفجار بيوصل عنده، وكل اللي في الفصل بيجروا، بس كجاري بتطلب منه يقعد ويكمل امتحانه، وفعلا بيقعد. وفي الوقت ده في انفجار بيحصل في الفصل بيحرق الورق بتاعهم، فكجاري بتتعصب اكتر واكتر، وبتاخد صاحبنا وبيلبسوا الزي بتاعهم وبيروحوا على المكان الغريب ده. واول لما بينزلوا السلالم بيوصلوا على المكان الضخم، وبتيجي كازومي على المكان بتعرفوا ان هو ده مركز اجتماع ساحرات المكتب، ورين بتكون موجوده بتعرفوا على الاتنين دول، والقائده بيكون اسمها ناتسومي، والتانيه هي اتوري وكازومي، ودي عضو احتياطيه في الفريق ومسموح لها تساعد اخوها في اي وقت يكون في خطر. هوكو بيسال عن سبب الانفجار، فالبنت بتقول ان اكيد اللي عمل كده هو المدرس اللي في المختبر. صاحبنا بيعرفها ان المدرس كان معاهم اصلا، وفجاه بتطلع المسدس ده من الكتاب وبتضرب على هوكو. كجاري بسرعه بتضربهم وبتطيرهم كلهم بعيد. في الوقت ده بيغمى عليها لان الضربات اللي جت في هوكو صابتها هي، ودي كانت طلقات مخدره اصلا. بياخدوهم ساعتها على المكان اللي تحت، ورين بتعرفها انها مش هتقدر تقول له اي حاجه عن الاوضاع الحاليه، وهم لازم يحجزوهم هنا دلوقتي. واول لما بتقفل الباب هوكو بيجرب ان هو يطير بالمكنسه لكنه ما بيقدرش خالص. في الوقت ده كجاري بتكون صحيت وبتعرفهم ان هم ما يقدروش يستخدموا السحر دلوقتي، وبتحلل الموقف وبتقول ان اكيد امها اتهزمت والاعداء دلوقتي لازم يلاقوهم، وده قبل ما امها تستعيد قوتها الكامله. ساعتها الدبدوب ده بيجي على المكان وبتظهر فيه رساله الكترونيه. كجاري ساعتها بتكسره برجلها، وبتقول اكيد هي هتقول انها جايه لهم وهم ما ينفعش يهربوا، وكمان بتقول انها تعرف الست دي وهم لازم يواجهوها. البنات دول بيقولوا ان في انفجار تاني هيحصل بكره الساعه 10، والمشكله بقى ان معظم الساحرات اتقبض عليهم وكمان الرئيس اتقبض عليها، وعلشان يطلبوا المساعده من نقابات تانيه الموضوع هياخد وقت كبير جدا، والساحرات اللي موجودين حاليا ما يعرفوش هيعملوا ايه. المكان اللي هم فيه محدش هيقدر يوصل لهم فيه، وبيقدروا يخططوا براحتهم. هنا بنشوف كجاري وهوكو اللي بيكونوا ماشيين بقالهم ساعتين في الانفاق دي، وكانوا ساعتها اصلا في محاوله ان هم يهربوا، واول لما بيوصلوا عند المخرج بيلاقوا المدينه متدمره بالكامل. الواد هوكو ساعتها بيكون مصدوم، وكمان
بيكون بيعيط وبيقول ان ده كله كان خطأه هو وبس. فكجاري بتطمنه وبتعرفوا ان كل الناس كويسين وما فيش اي حد مات وكلهم تم اخلاقهم. بس الواد ساعتها ما كانش مستوعب. كجاري بتعرفوا ان هو لازم يستجمع شجاعته من تاني. الواد بيركز وبيقول لها ان هو فقد تركيزه خالص، وبعدها بيمشوا من المكان وبتعرفوا ان ساحرات البرج اكتشفوا كل الاماكن الموجوده بس ما يقدروش يدخلوا في مخبأ المكتب السحري. وبتقول له كمان ان هم ما يقدروش يستخدموا السحر بسبب عقد عملته اكازني مع المدينه، واللي بينص على انها تحمي المدينه بشويه من سحرها. وبما انها اتهزمت دلوقتي في المدينه من غير حمايه، بس اول لما ترجع لها طاقتها تاني المدينه هترجع للقوه من تاني. وبيمشوا على الطريق ده بس هوكو بيقع من فوق. كجاري بتنط وراه وبتنقذه. وفي مكان تاني بقى بنشوف البنت دي بتجري وبتقول لرين ان جاي لهم رساله من الست اللي بره، بتعرفهم ان عندهم 30 دقيقه بس يجيبوا فيها الواد والا القنابل دي هتنفجر. وبتكون الست عملت كده فعلا لانها ما قدرتش تخش لهم. وكمان من بعيد البنات وكازوما بيكونوا مراقبينهم. كازوما بتطلب منهم يساعدوها مقابل العيشه معاها. البنت دي بتيجي وبتقول لرين ان كجاري مش بترد على المكالمات، وبيقولوا شكلها نايمه ومش هيقدروا ينزلوا لها دلوقتي، وده لان النزول هياخد 45 دقيقه اصلا. ساعتها بتقول انها كانت بتفكر تسلم هوكو بس ممكن يحطوه طعم. البنت دي بتعرفها ان القنبله دي سهله تتفك بس هي محتاجه شويه سحر. وحاليا عندهم 18 دقيقه بس قبل الانفجار. وفي مكان تاني بقى بنشوف كورونو واللي بتكون لسه صاحيه والتمساح بيبلغها ان في واحده من ساحرات البرج هزمت اكازني وكمان دمرت المكان. فالبنت بتقول انها هتروح للساحره دي. وعلى الجانب الاخر بقى بنشوف كجاري وهوكو وهم ماشيين في النفق، وفجاه بتظهر لهم الساحره دي وبتهجم عليهم. بتنزل ضرب في كجاري وطبعا هتفتكروها كده خسرت. هقول لكم طبعا لا والله. البنت بتنط عليها وبتديها لكمه في وشها بتضيعها حرفيا. هوكو ساعتها بيسالها عن نوع السحر اللي هي استعملته، فبتعرفوا انها مجرد رجل عاديه يعني، وقوتها كانت بسبب ان امها معوداها من وهي صغيره تقاتل من غير اسلحه. بيكملوا طريقهم وبيوصلوا على المكان ده، وهو ده ملجأ ساحرات المكتب وكمان قلب المدينه كلها. وهم هنا علشان يعدلوا العقد اللي عملته اكازني قبل كده. وفي مكان تاني بقى بنشوف ريم مع البنات دول وبيطلعوا يقابلوا الست دي، وكمان بيحاولوا يتفاوضوا معاها بس هي مش بترضى. وبتقول لهم لو طولتوا اكتر من كده هتفرق البنت اللي جنبيهم. وبعدها على طول بقيه البنات كازومي والبقيه بيكونوا مراقبينها من فوق. وبيقول بما ان الست دي باين عليها ضعيفه فاكيد لو هزموها القنابل مش هتقف لان في حد تاني هو اللي مركبها. وبيقولوا ساعتها ان اكيد اللي مركب القنابل حواليهم في المدرسه. ريم بتقرر انها تهاجم، وفي الوقت ده بنشوف كجاري وهي بتقول له هوكو ان هو لازم ينزل في البحيره دي وكمان يعمل عقد، بس اول لما هيعمل العقد طاقته هتتسحب بسرعه ولازم في الوقت ده ما يغماش عليه. واول لما يعمل العقد السحر هيرجع للمدينه كلها. وفعلا بيروح على الشجره وبيكون متبقى 14 ثانيه والقنابل تنفجر. وفي نفس ذات اللحظه بطلنا بيعمل العقد فعلا. السحر بيرجع لهم والتامبو بتكون دمرت القنبله اللي على البنت دي، وبيهجموا عليها وبينقذوا كل الساحرات وبيهجموا على الست دي هجمه سريعه وقويه. في الوقت ده بطلنا بيكون نجح ان هو يعمل العقد وبعدها بيغمى عليه وبينام 3 ساعات. واول لما بيصحى كجاري بتقول ان هو عادي لو نام اكتر من كده. الساعه 3 الفجر دلوقتي بس هو بيقول ان هو عاوز ينقذ اصحابه. بنشوف بقى ساعتها رين وهي مسكت الست دي ولكنها بتكون قلقانه، فالست بتقول لها انها غبيه، وبيظهر ان جسمها مليان قنابل وبتنفجر فجاه. وبتكون ساعتها متضرره جامد وبتكلم هوكو وبتعرف ان اصحابه بيموتوا ويبدو ان هو سامعها وشايفهم كمان. وفجاه بتكلموا ببعد تاني وبتولع في كل اصحابه. فالواد بيتعصب وبيقول ان هو مش هيسيبهم ابدا وبيستخدم السحر بتاعهم وبيرجعهم للحياه من تاني. الست دي بتمشي من المكان وبنعرف ان كازومي واللي معاها قابلوا واحده من جنود الست دي. وفي نفس الوقت كرونو بتكون ماسكه البنت دي وبتعذبها علشان تقول لها على مكان الست بس البنت رافضه. كجاري ساعتها بتضرب هوكو في دماغه وبيغمى عليه، وده لانه لو استمر اكتر من كده ممكن ياثر على حياته. وهو نايم بقى بيروح على عالم غريب وبيشوف امه وهي صغيره وكل المدرسه كانت بتتنمر عليها، لكن فجاه ظهرت اكازني ودمرت العيال حرفيا. وبعدها بيشوف نفسه وهو صغير ومعاها ولكنه ما بيكونش فاهم اي حاجه. فجاه بيظهروا المدرس ده وبيعرفوا ان هو هيساعده، وده لانه من شويه شافه تايه في عالم الذكريات بتاع اكازني. وبيعرفوا ان العالم ده هو عالم الاحلام، وكمان بيقولوا ان هو كان في ذكرياتها لانه عمل عقد مع المدينه زيها. بيمشوا ساعتها مع بعض والمدرس بيكون عارف ان البنت دي ضربت عليه نار واللي هي اصلا بنت اخوه. بيركبوا الاسانسير مع بعض وبيوصلوا على المكان ده، وبيعرفوا ساعتها ان ده هو قلب العالم وكل المواطنين هم النجوم دي. وحاليا هيفضلوا هنا واول لما الاوضاع تهدى هيرجعوا للارض تاني، وده بعد طبعا ما يمسحوا كل الذكريات دي. وبيقول له هوكو ان هو اللي هيمسح الذكريات دي. فالواد اول لما بيعرف كده بيتصدم. في العالم الحقيقي بقى بنشوفه وهو جسمه سخن وعيان، وبيجي عليهم الواد ده وبيسال عن حاله هوكو، بس البنت بتكون متعصبه جدا منه وبتقول له هات المعلومات. وبنعرف انها مكلفاه يجيب لها معلومات عن العدو. بيعرفها ان كرونو حاليا قبضت على نص ساحرات العدو مع انها المفروض ضدهم، بس سلوكها او سلوك ساحرات البرج اصلا عامه غريب، يعني من الاخر بيتصرفوا زي ما هم عاوزين. وبتقول ساعتها انها هتمشي وتحارب لوحديها وكمان هتسيب صاحبنا يرتاح حاليا. في مكان تاني بقى بنشوف كازوما وهي بتهاجم العدو واللي بيقلدها
بيقلدها وبيجيب نفس السلاح بتاعها، وكمان بيهجم عليها، والاغرب يا صديقي ان هو بيقلد نفس حركاتها بالظبط، ودي اسمها مهارة نسخ القدرات. وهجمة ورا التانية كازوما بتقدر انها تهبده في الحيطة، بس هو بيقوم وبيكون اتعلم نفس مهاراتها تماما وبيهجم عليها بيها. البنات واقفين وخايفين حتى يتحركوا، واول لما كازوما بتفقد تركيزها الوحش بيهجم عليها وبيقدر يهبدها لورا، وده لانها كانت عاوزة تنقذ البنت اللي هتقع. وفجأة بنلاقي ميدوسا وصلت على المكان وكمان حجرته بقوتها وانقذت البنت دي. واول لما البنات بيشوفوها بتهجم عليهم لانهم كانوا بيتفرجوا في المعركة وخايفين يشاركوا، وبنشوف الاتنين دول ويبدو انها هربت منهم. ومن الناحية التانية بقى بنشوف الاميرة وهي بتطلب من الواد تستعير السيف بتاعه، وفعلا بيرضى وبتاخد السيف بتاعه وبتمشي وبتروح على المبنى ده. وهناك بتشوف الست السخيفة دي وبتهجم عليها، بس هي بتكون متجهزة وحاطة قنابل في المكان، وكل الدباديب دي قنابل حرفيا. واول لما كاجاري بتبدأ الهجوم عليها مش بتعرف لان كل هجوم فيه قنبلة بتنفجر، ومع ذلك بتتفادى كل الهجمات وبترجع تهجم عليها، بس للاسف القنابل كتيرة جدا. في الاخر بقى بتقدر تقرب منها وبتثبتها كمان. الست دي بتعرف ان كاجاري صدت كل الهجمات دي بسحرها، وبعدها بتشغل قنابل اكتر بكتير وبتوقع السقف كمان، ومع ذلك البنت ما ماتتش. بتكمل قتال، والست دي بتقول ان من غير هوكو هي مش هتقدر تكمل، ويبدو انها خسرت ولا ايه يا صاحبي. وفجأة واول لما الست بتلمسها بتقوم حرقاها، وبتقول ان ده بمساعدة قوة هوكو، وطبعا هتفتكروها خلاص خسرت. هقول لكم طبعا لا والله. بتقوم تاني وبتولع قنبلة في البنت. وفي مكان تاني بقى بنشوف هوكو وهو مع المدرس وبيتكلموا، وفجأة بيظهر هجوم مفاجئ ويبدو ان العدو قدر يجي هنا كمان. المدرس بينقذ هوكو في اخر لحظة. المدرس ساعتها بيقول ان هو هيبعت صاحبنا للعالم الحقيقي، وفعلا بعدها بيوصل، واول لما بيصحى بيكون عاوز يروح يحارب، بس الواد ده بيوقفه وبيقول ان كاجاري سابته امانة معاهم. التليفون بيرن وبيكون المدرس هو اللي بيتكلم، وبيعرفوا ان هو يقضي على الدخيل اللي عنده، ولكن هو بيقول ان بعد 30 دقيقة في قنبلة هتنفجر وفي قنابل تانية كتير، وبيقول له ان هو هيدور على القنابل دي. ويبدو ساعتها ان هوكو كان بيسمعهم، فبيطلب منها تاخده عند كاجاري بسرعة، وفعلا بياخدوا المكنسة وبيروحوا عند صاحبتنا اللي ساعتها بتكون اتدمرت على الاخر يا صاحبي. بتسأل الست دي هي ازاي كل جروحها اتشفت، فالست بتعرفها انها بقالها سنة بتجهز في القنابل اللي في المدينة، وكمان مفعلة خاصية الشفاء التلقائي، ودي مشكلتها انها بتسحب طاقة كبيرة جدا، وهي كل الوقت ده كانت بتجهز الطاقة دي والقنابل كده كده جاهزة من بدري. فصاحبتنا بتقول لها انها خلاص مش هتقدر تستخدم الخاصية دي تاني لان كل قوتها استخدمتها في التحكم بالوحوش دي. الست بتعرفها ان كل كلمة صح، وبعدها بتفجر المكان باللي فيه. هوكو ساعتها بيكون شايف المشهد من بعيد، واول لما بيوصل بيلاقي صاحبتنا متدمرة. بيطلب منها تاخد من قوته وتساعد نفسها، بس فجأة بيغمى عليه والبنت دي بتهجم عليهم. فصاحبتنا بتقوم وبتستخدم سحر النار. الست بتنتهز الفرصة وبتضغط على الزرار والمدرس بيتصاب والمكان اللي حواليه بيتدمر. كاجاري بتتعصب جدا ساعتها. الست واللي اسمها ويكند بتعرفهم ان القنابل ما كانتش موقوتة ولها وقت معين، وهي كانت بتتفاعل بالزرار ده بس. الواد ساعتها بيتصدم، وفي الوقت ده هوكو بيحس بكل الارواح اللي ماتت من الهجوم. ويكند بتقول ان هو ده وقت كسر الختم. الواد بيتعصب وبيكون هيهجم، وفي الوقت ده بيغمى عليه. صاحبنا مش فاهم هو بيغمى عليه طول الانمي ليه. بنشوف ساعتها ايفر مرة تانية وبتقول ان قوته خلصت وهو حاليا موجود في العالم بتاعها. بتعرفه انها تقدر تعمل اللي هو عاوزه، تنقذ كل الارواح اللي ماتت وكمان تنقذ المدينة، بس ده هيكلفه حياته، وده معناه ان كاجاري كمان هتموت معاه لان ارواحهم مرتبطة ببعض. الواد بيكون متردد جدا بس بيقرر يوافق، واول لما بيصحى بتخرج منه طاقة غريبة. المدينة ساعتها كلها بترجع زي ما كانت. كاجاري بتطلب منه يوقف اللي بيعمله لانه كده هيموت. بيعرفها ان هو دفع حياته مقابل ان الناس تعيش، وده معناه ان هي كمان هتموت، فبيتأسف لها. البنت بتقول ان كده كده ما كانتش هتعيش ابدا من غيره، وكمان بتقول انها مش هتسمح له يموت. بتطلب من ايفر انها تاخد حياتها بدل حياة هوكو، وفجأة بترجع لشكلها الطبيعي. وهوب ويكند بتهجم على صاحبنا، بتغز هوكو بالسكينة في بطنه، والواد بيقدر يشيل السكينة بالعافية وبيهجم عليها وبيكون هيخلص عليها، بس بيرفض ان هو يعمل كده وبيقول ان هو مش هيخسر ابدا. وفجأة بيلاقي نفسه مش قادر يتحرك من مكانه. ويكند بتطلب من التابع بتاعها ان هو يعالجه، وبعد شوية اصحابه هيجي على المكان، فبتعرفوا انها تفضل تلاحقه طول حياتها. وبتقول للتابع ان هم هيعملوا خطة جيم. بيمشوا وهم بره بتقابلهم كورونو، وشكلهم اتحدوا مع بعض ولا ايه يا صاحبي. بيكون الواد ده مراقبهم من بعيد وبيقول ان اهم حاجة دلوقتي ينقذوا الاميرة. ومن الناحية التانية بقى بنشوف الدبدوب الاحمر وهو بيقول للارنب ان هم لازم يساعدوا كازومي، وفعلا تامبو بينقذها. وبنرجع تاني للواد ده، واول لما بيدخل جوه بيلاقي الاميرة متصابة جامد، وهم واقفين المدرس بيرن عليهم وبيعرفهم ان هو لسه عايش، وكل البشر رجعوا للعالم ده من تاني. بيشكر ساعتها هوكو اللي بيقول ان هو ما عملش اي حاجة، وده لان كاجاري دلوقتي متصابة وبيحكي له كل حاجة هو عملها. بس المدرس اللي بيكلمهم على التليفون بيكون مستغرب، وده لان الاميرة البيضاء المفروض خدته هو مش هي. وبيقول للمدرس ان كاجاري قبل ما يغمى عليها قالت حاجة عن وعد غريب، فالمدرس قال ان هو عنده فكرة ممكن تنقذ
تنقذ صاحبتنا ولازم يرسموا دايره سحريه تحتيها، وبعدها صاحبنا ينقط دم عليها، وكل ده علشان التعويذه هتشتغل. وفعلا التعويذه بتشتغل وبنلاقيها فجاه صحيت. في مكان تاني بقى بنشوف ان المدينه رجعت زي ما كانت، الساحرات برضو كل سكان المدينه رجعوا هم كمان. كورونو بتبقى ماشيه مع ويكند وبيقولوا ان هم هيتقاتلوا مع بعض، وهوب بنلاقي ويكند متكتفه هي وكل الساحرات التابعين ليها. كورونو بتقول ان ويكند هي اللي ادت اللبس السحري لميدوسا، وده علشان تديه لهوكو من البدايه. ويكند بتسال كورونو عن اهدافها الحقيقيه، فالبنت بترد عليها وبتعرفها انها عاوزه تستمتع وتضيع الملل، واكازن هي كمان بتكون وصلت. فويكند بتكون مستغربه لان المفروض هي ما تتحركش لمده اسبوع كامل. اكازن بتعرفها انها كانت محتاجه 20 ساعه بس، وبعد ما تعافت قررت تسيب الموضوع لباقي الشباب وهي هترتاح. واكازن كمان بتطلب من كورونو انها تسلمها ويكند، بس طبعا كورونو بترفض وبيقرروا ان هم يخلصوا الحوار ده بمواجهه. واول لما كورونو بتهجم اكازن بتدي لها لقمه بتضيعها حرفيا. وفي مكان تاني بقى بنشوف مشهد لكاجاري وهي صغيره، وكانت بتطلب من ايفر ان لو هوكو في اي وقت كان قرب يموت فهي لازم تلغي العقد وتدي كل قوتها لهوكو. وبنشوف صاحبنا وهو مش فاهم اي حاجه من اللي بتحصل. ايفر بتعرفه بالعقد اللي عملته كاجاري وهي صغيره، وهو دلوقتي ساعد المدينه بقوه كاجاري مش قوتها هي، وحاليا كده مش هيبقى في اي تضحيه والمدرس بيكون واقف معاهم. وبيقول ان هوكو لازم دلوقتي يرجع للعالم الحقيقي علشان كاجاري مستنياه هناك. واول لما بيصحى بيجري بسرعه وهو بيدور على صاحبتنا، ولما بيشوفها بيكون فرحان جدا وبيطمن عليها. بيروحوا مع بعض المدرسه وبتقول ان هم دايما هيفضلوا مع بعض. وبكده يكون الانمي بتاعنا خلص يا صاحبي. لو عجبك ما تنساش تحط لايك واشتراكك الجميل في القناه وتفعل جرس التنبيهات علشان يوصلك كل جديد. واشوفكم بقى في الفيديو اللي جاي. طبعا نسيت اقول لك ان عايزك تكتب لي رايك في الكومنتات، واقدر اقول لك دلوقتي مع السلامه.